مازن منيمن، تمريره طويلة توصل لباتريك رامبرت اللي كمان بيتعرض ل block shot من هرفن موريس. ما معقول يا هرفن موريس كيف ثبت له اياها لباتريك رامبرت على ال board. رح ترجع تشوفوا بال replay ملا block shot قدر يعمله ارفن موريس. هون مازن عمل له block shot على جاد خليل، بسرعة جون بمرر لقدام لباتريك رامبرت. ما معقولة ملا block shot من موريس.